عنهم، وهيانا فرجيناهم شو نحنا وشو صمودنا وشو شهدائنا، وحنعمر أحلى منا. أنا زوجة الشهيد وهب إبراهيم. لا، نحن ربحنا شهيد، نحن ما خسرنا، نحن قدمناه فدا هيدا الخط وفدا هيدا المسيرة كلها، وما رح تخوفونا حتى لو هديتوا بيوتنا، لو قتلتوا شبابنا. هيدا بيتنا رايح، الله لا يرد، تراب تاع نحن بنبوسه وبنصلي عليه، يعني بلده الواحد في أغلى من بلده. معبرك بحبها قولي أكتر، يعني بلدنا ونحن خلقنا هون وعشنا هون. وبحيي كل أم شهاد وفدا الأرض وفدا الوطن عد ما بدك. نحن صامدين، وهيا هن عم بشوفوا شوف العين إنه نحن صامدين. ونحن مثل زهر هالبلاد ومثل ورد هالبلاد رح نرجع نزهر من أول وجديد من بين الحجار، لأنه عنا شباب وعدوا من أول الطريق، حرروا بال2000 وحموا بال2006، ورح يبنوا ويعمروا ويحموا بال24.